يعني زيادة على انه فنان مغني، انه مدير جيد، مدير اعمال، ومدير اعمال نفسه، يعني يدير نفسه ويجيد ذلك. فصح، فكل ما نظم يزيد الا ونجح، كل الاعمال اللي نظمها يزيد من حفلات ومن كل العروض. sérieux، نعم، جاد جدا، وهو يؤمن بانه العمل الجدي هو اللي يوصل، وهذا سر النجاح، سر نجاح الفنان. ونهنيوه بالصرامه نتاعو والجديه نتاعو، وابن عائلة وانسان طيب جدا. كنت ما نعرفوش. تفضلي تفضلي تفضلي. انا حبيت، عندها بزاف حبيت نقولها لك شاب. لا لا، قوليها الان راكي. لا لا، نقولها لك انا، والله العظيم غير كي نشوفه تقولي خديت 15 يوم فيزا في فرنسا. شوفوا يخدم، والله العظيم تحسبوا روحكم ليه يخدم، il est consciencieux، يخدم et attention، يدير حاجه، والله غير نستعرض به، صفقوا عليه. صح.